56000. دفع السلعة عيدوها ب 30 32 الى دخل السلام. الى دخلت السلعة الان. الحوليه 42000، 94000 ريال هذا. اليوم اخواتي تشوف راه الحريفيه بيناتهم، ما كاين لا شاري لا والو، ما كاين العياد. ما كاين لا عياد لا والو. تيقول لي الصناقه ما الصناقه، دوك الناس راه غادي يتحاسبوا على هادشي قدام امام الله. 140 تبارك الله. برع على بهم 36 كاينه، برع على بهم 30 كاينه، برع على بهم 160000 كاينه. 84000 تبارك الله، هذا ب 84000. اهلا ومرحبا بكم مشاهدينا اينما كنتم. اليوم كنتواجدوا في الرحبه ديال حد البراديه، اقليم الفقيه صالح، بتاريخ 10/5/2026. الرحبه ديال البراديه الحمد لله اليوم راه داخله الغنم تبارك الله، ما داخلاش بديك الكمية الكبيرة ولكن داكشي كاين شوية ما يدار. غنديروا واحد الجولة في السوق نشوفوا الاثمنه كيفاش دايرة ونقربوا لكم من السوق. ما تنساوش انكم تبارطاجيو الفيديو، ديروا j'aime، تكتبوا شي commentaire باش تشجعونا نزيدوا فيديوهات اخرين. تحياتي لكم. السلام عليكم. تالينا الخير. 96000 تبارك الله. كما تشوفوا هذا تبارك الله 96000 ريال اليوم في السوق ديال البلاد اليوم الحد. اش داير في السنان؟ يلا كثر. يلا كسرت ثنايا. الله يسخر. الحوليه 42000. الله يسخر. 42000. شحال عطاونا اخويا؟ 40. 40 الوحدة جملة. يلا غادي نحطوا 40 جملة مازال يلا. يلا وقف، عطاو 40 جملة، يلا وقفوا هادو دابا. الله يسخر الامور. اتانينا 84 اللي عطاو 74 74 74. اش داير في السنان؟ رباعي. رباعي. شحال باغيين فيه؟ 90 زعما لا زعما. تيقولوا 90 يجيبها الله، علاش لا؟ ولا زاب الله ما زاباش الله 74 راه كاين. هادشي اللي كاين. كي داير السوق ديال البلاد ديال اليوم؟ الثمن كاين شوية الثمن. راه محلق، ما غالي ما رخيص. ما غالي ما رخيص. داخل الشراي ولا مازال؟ مازال ما دخلش، راه الصناقه بيناتهم. مازال الشاري ما كاينش. مازال ما كاينش. باقي الغلم ما داخل جاك الغلم نيت اللي تقولي. المليح اللي بغيتي راه ما كاينش. ما كاينش شي حاجة مليحة ديال العيد. كاين ويلي من داكشي اللي بغيتي. شوية خارج وصافي. الكلام راه ما كاينش. ايوا الله يسخر، الله يصوب. آمين. بارك الله عليك. الله يصدق ليك. شحال عطاونا؟ هذا 52 اللي بغيت فيه. هذا تيقول فيه مولا 52. هذا الكسيبه، الكسيبه 52000. الله يسخر لك. هذا شحال؟ هذا 56000. 56000 ريال. وهذا واش هذا يعيد هذا؟ لا لا ما يعيط. ثاني هذا 37000 ريال. هذا ديال الكسيبه. هذا عاد نضحكوا شي شوية الاخوان على الكسيبه. هذا دابا العام الجاي ان شاء الله 37000. كي دايرة الرحبه ديال البراد ديال اليوم؟ كلشي زين الحمد لله. كاين ثمن شوية. بركة، اللي بغى يبيع تيقول رخيصة واللي بغى يشري تيقول غالية. اللي بغى يشري تيقول غالي واللي بغى يبيع راه تيقول ما كاينش ثمن. ما تقنع على الموت، هذا هو صاحبي. عادي لا اله الا الله. وتالينا اخويا 120 120 لواحد جملة. ثلاثة. هادو 120، هذا عاطين فيه 80 و 320 هادو جملة. اش دايرين في السنان؟ اثنين. الحليب. هذا سنان الحليب وهادو ثنايا. الله يسخر الامور. السلام عليكم. ثانينا 67. شحال تتقولوا فيه؟ شحال بغيتوا فيه؟ قلنا 64 64 ما كاين. مازال ما عطاوهاش. بغاو 64 عطاوهم 60، 3000 درهم. الله يسخر الامور. هذا راه باقي غير صغير سنان الحليب. شحال باش مشاو هادو؟ 72000 باش خرجوا هادو جملة. هادو 86000 ريال بجوجات هادو. ثاني اخويا الخير 94000 ريال هذا تبارك الله. هذا ديال الرجال السلالة الصفراء. اش داير في السنان؟ اثنين. الله يسخر الامور. 76000 ريال هذا اللي عطاو. شحال تبغي فيه؟ انا في 83. بغا فيه 83، عطاو 76. الله يسخر مولاي. تالينا با، ها 100 قل جوج جمله، 100 قل جوج جمله. السنان اش دايرين؟ سنان الحليب، سنان الحليب. هادو 100 قل جوج اللي عاطين سنان الحليب جمله. فرادي ما عطاوش. هذه 110. 110 في الفرادي. الله يسخر الامور. 84 حاجة مليحة بدا. هادو 84000. تبارك الله، حلفان خرفان ملاح. وصلنا قاده والتهمه، ما كاينه حتى حاجه. اللي دار شي عذر غادي يحطب به. هاد السير غادي يتحاسب عليه، هاد السير غتحاسب عليه الناس. شناق. هاد السير غتحاسب عليه الناس. راه اللي زرع شي حاجة يصيبها. شناق رجل عقلي. الصناق هو اللي تيلقي بين الفلاح وبين، راه هو اللي تيلقي. واش واحد فلاح جايب بهيم وبغى يبيع، واش غادي يطلقك؟ راه ما يمكنش. راه كاين اللي كاين درك كاين الحريفي تيطلق شهر، 3 شهور، تيطلق على العام الحريفي. دابا تيقول لي الصناقه ما الصناقه، دوك الناس راه غادي يتحاسبوا على هادشي قدام امام الله. وقف على الحولي والدار في 100 درهم، 3000 يبيع ولا خلاك في السوق. غادي يبيع. كاين الحين اللي تيبيع على 400. انا يا مخلي في السوق السبت مخلي 3000 ريال خطيه، خليتها في خرفان يامس. انا في السبت يامس خليت 3000 اللي خليتها. تنهضروا على دوك الكبار، حنا ما نقربوا الكرة، حنا راه دراوش، اش ما نقربوا حنا الكبار، اش بيني وبينهم حنا. الناس تدي الثمن في الحولي تزيد 60000 70000 في الحولي. 60000 60000 70 60 راكب على فيراري، كاينه حتى حاجه. ما كايناش هاد الهضرة. ما كايناش هاد الهضره. وعلاش السوق غالي دابا؟ على السوق غالي؟ السوق غالي من الفوق، راه الناس مكله، الناس راه مكله. ولا شي من حدا العام راه كانت الشتا وكان الخير. راه ما كاينش اللي غادي نهار ما تقديش تدي خروف، ياك خروف، ها خروف، عطينا خروف، ما نعطيكش انا 3 ولا 4 ولا 20 ولا 40 ولا 50. خروف خروف يضل يشجعك نهار، ما تكشفيش خروف خروف نهار. راه المصروف كاين. نقولوا كل عام غيطيح الثمن، راه غادي يكون الخير وغادي يطيح الثمن. طيح الثمن، يطيح الثمن، هذاك الشيء ديال الله تعالى، الحكمة حكمته. ولكن دابا حنا تنشوفوا حواله ديال اللغوت يتباعوا ب 50 دابا، يعني العام الجاي واجد. ما عمر غادي يكون. هذاك ها الله يرحم الوالدين، هذاك دابا كاين الطماع، درك كاين اللي خاص بهذاك الغور اللي تيبدا يشري فيه من دابا. درك كل واحد وحرفته، ومن درك حتى العام الجاي واش ما كاينش مصروف؟ شاري اللغو ب 56000 ولا 50000 راه كاين. واش الخروف واش غليظ بالبرد؟ ضروري العلف. راه العلف راه تيوكل ال démarrage، راه داير 4000 الخيشه، اللي عنده خرفه راه تيلوح لهم ثلاثة الخيشات الليلة 12000. الناس دابا دايرين واحد الحملة في فيسبوك، تيقول لي خليه يبيع بيع، شنو تقول في الهضرة؟ شتي هادوك ما عارفين حتى حاجه، ما داو ما يعاودوا، ما عندهم حتى حاجة صحيحه. والله يهدي هاد الناس، والله يهديه، والله يشافي الناس سيدنا، الله يحفظنا مالكنا، الله يجعل سيدي ربي يعاود. دابا انت بياع وشراي وحريفي، العام الفايت ما كانش العيد، تيقولوا بان الناس الكسابه وداك الشيء باغيين يفريو الدقة ديال العام الفايت، واش الهضرة كاينه ولا؟ لا لا، ما كايناش. السوق شاد، السوق راه كاين الغلا، راه كاين الغلا. سمعتي السيد ديالك البياضي شاد من الاول. واه راه تيشريو فيه ب 50، راه تيشريو. انا اليوم حال ديال بعتهم ب 55000 اليوم، ها اليوم بعتهم بياضيين ب 55 ها اليوم. شحال يعيد الدرويش هذا العام انت في النظر ديالك؟ اللي بر على شي حاجة يصيبها. لا بر على بهم 36 كاينه، بر على بهم 30 كاينه، بر على بهم 160 الف كاينه. يعني من ما يكثرش الهضره. ما يكثرش الهضره، ما يكثرش الهضره، الرزق باذن الله، ما ديال حتى واحد. الرقم ديالك اللي بغات تشري ليه شي حاجة وتوقف معاه في السوق، راه كاين. مرحبا، بلا تسمسير بلا والو، انا براسي عريان. لا ماشي ولا تسمسير، جا واحد خدم معاه ولا خدمتي معاه وشريتي ليه. والله يهني يربح حقوق، حنا تنديو التهمه. التليفون ديالك؟ 06 72 40 23 83. بارك الله عليك والله يحفظك، وشكرا على الصراحة ديالك. بارك الله عليك وشكرا، وتتبينونا وتوضحوا لنا الصوره، والله يحفظكم. تتوما راه ساهرين على هذا الشيء، والله يخلي ديما ان شاء الله قيمتكم فوق. الله يحفظك اخويا، الله يكبر. امين، السلام عليكم. وتالينا اخويا 104، 104 جملة فرادي ما عطاوش. 104 بجوج، الله يعطاو، تبارك الله. لا لا ملاح، تبارك الله، خرفان ملاح. السنانه اش دايرين له؟ اثنين اولاد العام. يلاه اثنين، يلاه اثنين ديال العيد. الله يسخر اخويا. هذا عطاو 84000، عطاو مولاها 90 بحال جوج. عيب صحراء، عيب صحراء، وهز من اللور تقل مع البور، مع البور، مع البور. شحال عطاو اخويا؟ عطونا 68 جملة اخويا. 68 جمله. فرادي ما عطاوش. اش دايرين في السنان؟ ثانيين اخويا، اش عطاونا؟ 84 اللي عطاو. شحال اخويا عطاونا؟ 130 باش خالص. 130. تبارك الله، تبارك الله. واك 130 الف. الله يسخر. ماشي ديال ها حالي دابا، حالي دابا شحال من واحد يصحاب هذا تيقول راه غادي هذا العيد راه بزاف. هذا دابا الكسيبه السلالة دابا. الله يسخر اخويا. هذا تبارك الله حواله ملاح، ولا ما عرفتش الثمن ديالهم شحال باش مشاو هما اللي خلاوهم هنا. هذا حولي مليح. ثانيين اخويا الخير. 140. 140، تبارك الله. هذاك عطاو 140 درهم. 140، تبارك الله. يعني تبارك الله راه مليح. لا لا، مليح هذا تبارك الله. كاملة كاملة من الطف. الحمد لله. لا لا، كاين الخير الحمد لله اليوم في البلاديه. الله يتبارك. تبارك الله خير هذا. هذاك السيد ولا شاري؟ شحال عمي انا؟ 120 الف تبارك الله. وحولي قداش هذا؟ تبارك الله راه حولي 120 خير تبارك الله. الله يسخر الامور. ثاني نبا. هذا اخويا عطينا اخويا 4 5 95. 95 الف ريال. لا عارف تبارك الله. اش داير في السنان؟ اثنين اثنين تبارك الله ديال العيد. اليوم اخوات تشوف راه الحريفيه بيناتهم، ما كاين لا شاري لا والو. ما كاين العياد. ما كاين لا عياد لا والو. ها الحريفيه راه شري وقيد، شري وقيد. باش الحوالة مقيدين. داك الشيء اللي كاين. شري وقيد البوصحيب وناقص الفلوس. ناقص شحال؟ ناقص ناقص الفلوس، ناقص هذيك 5000 6000، ماشي ثاني شي نقوص. نقوص نيت. واه ماشي شي نقوص. مقارنة بديال الجمعة ديال الريش. بحال بحال اخوات، انا كنا تما بحال بحال. لا ديال شوية راه كانت سخونة. لا لا، بحال بحال. وهذاك الشيء كله راه كله كل باب وكرين. ولاو كيفاش؟ كل باب وكرين. وتا الغلم راه ما شفناش شي غلم نيت. ما كاينش المليح. كاين شي حاجة. المليح ما كاينش، لا داخل خرفان مليح كاع راه بثمنهم. ما داخلاش ولا قلت كان شي حاجة تكون من 120 الفوق. 120 الفوق. هادشي اللي بغا نقول لك انا، المليح راه بثمنه. هذا الشيء هذا راه موالم، راك شتي شنو كاين حتى في السوق. المهم ما كاين حتى حاجة. داك الشيء اللي كاين. ايوا يكون خير ان شاء الله. داك الشيء اللي كاين. كاين شي غلم هذا العام عندك؟ واه شوية راه هذا الشيء هذا، وعندنا ما عرفت شي 16 هكاك اللي كاينه في الدار. قول لي التليفون ديالك اللي بغى شي حاجة يجي. هو مرحبا 07 00 55 94 56. يجيو عندك الناس ودير شوية. مرحبا بهم، مرحبا بهم. مالك هنا راه نقولوا لهم المشراوي يعطيونا اللي جاب الله والله ينفعهم. هادو شحال عطاو هادشي فيهم؟ اللي كاين. هادو ديناهم ب 65، عطاونا فيهم 3000. 65 عطاكم 3000 ربح. الله يسخر الامور ويكون خير ان شاء الله. تبارك الله عليك. تبارك الله. داير بخير. داير صحيح، مزيان، هاني هانية. شو مزيان. كي دايرة البراديه؟ الله يحفظك. والبلاد اخويا شوية الثمن. كاين ثمن. كاين ثمن شوية. من جاي الثمن؟ واش نقول لك، الثمن راه من جاي راه من الاثمنه ديال العلف الناس سميتو من الاثمنه ديال العلف والسيارة واخا كانت الشتا هذا العام زعما والخير ولا شي. والحمد لله راه مازال شوية العام داز، الحمد لله راه الشتا داز، جاب الله الحمد لله الصيف العام. ولاش الغلم بقات غالية زعما ما طيحش شوية في الثمن؟ وان شاء الله راه غطيح ان شاء الله، تنقول ان شاء الله غطيح. الا دخلت كسيبه. الا دخلت الكسيبه ودخلت السلعة راه غترجع شوية اللور. دابا مازال ما داخلاش شي حاجة. لا باقي ما داخله السلعة، السلعة باقي ما داخله شي سلعه للنيت. واش مخزونه السلعة فعلا ولا واش غنقول لك اصحابي، راه والله ما عرفت انا. تيقولوا مخزونه ولكن ما شفناش. ما شفنا حتى حاجة. اليوم دابا ما تبان واقيلا حتى الاخر. داك الشيء اللي كاين، ديك السيمانة الاخرى، ديك 3 ايام الاخرى هذا تقدر تبان السلعة. الدراوش دابا في نظرك شحال يعيدوا دابا في هذه اللحظة؟ عيدوا تبارك الله، مال ما عيدوا، موجود السلعة. شحال باش يعيدوا؟ العام يعيدوها ب 30 ان شاء الله، دفع السلعة يعيدوها ب 30 32. الا دخل السلام. الا دخلت السلعة العام خير موجود ان شاء الله، دوك تدفع السلعة. هاكاك شوف الخير للناس، الناس ما تفرح ديالها بغيت تفرحهم. وغتفرح ان شاء الله. لا عيدوا ب 36 حتى 40 راه ماشي مشكل. ماشي مشكل، تتهوي راه كرامة. تمشى على قد جهدو. كلو تيتمشى على قد جهدو، هذاك الشيء اللي كاين اخويا. كيفاش قلت يا خويا؟ قلت لك كلو تيتمشى على قد جهدو، كاين اللي عايز ب 30 وكاين اللي باغي يشري ب 100 وكاين اللي باغي يشري ب 60. ما مقاداش الوقت. ما مقاداش الوقت. ها هو راه الخير موجود، غادي تكون البهيم ان شاء الله بنادم كاع غادي تكون البهيم كاع كلشي. لا ما يزربش ها بنادم كاع، كلها تعيد، الخير موجود. ما كاينش في السوق. لا مازال باقي بنادم خوش. كلشي تيقول بلاتي. واه تيقول بلاتي. عندك عيهجموا نهار الاخر. لا كاينه البهيم، كاينه، ما يكون الخير ان شاء الله. تبارك الله عليك اخويا. ما يكون الخير ان شاء الله كاع كلها تعيد. الله ثانيين اخويا ما ديالكش. تبارك الله، هذه واحد النوع ديال الغنم بقاتش تبان عندنا في البلاد. هذه راه كانت قديمة، هذه كانوا تيعيدوا عليها الناس بكري. هذاك الشيء اللي كاين، شي قال لك كاينين اخويا 76 صاحبي. 76000. بارك الله. هذه 76000. الله يسخر لك اخويا. ثانيين اخويا الخير 144. تبارك الله اللي عطاو في هذا، تبارك الله. هذا 144 اليوم في الحد ديال البراديه. هانتوما كما تتشوفوا راه الغلم محطوطة، ولكن والو الشاري راه ما كاينش. البياع والشريه بيناتهم راه ما كاينينش كاع، العياد راه ما داخلش، راه البياع والشريه.